مساء الخير. معظم الناس على الكوكب بيبحثوا عن الرضا عن حياتهم. حتى الدول اتجهت ناحية بناء quality of life أو جودة حياة لشعوبها ذات قيمة عالية. فاليوم راح نتكلم عن ما يبحث عنه معظم سكان الكوكب، وهو الرضا عن الحياة. حنتكلم باختصار إيش يعني الرضا عن الحياة. في أكثر من منظور نفسي أو نظرية لموضوع الرضا عن الحياة. منها نظرية المواقف. تتكلم نظرية المواقف عن إنه الإنسان يعيش راضي عن حياته لما بتحصل له مواقف تجعله سعيد، وبالتالي هو كل ما حس بأمان أكتر، أمان عاد وظيفي، أمان بيئي، أمان معيشي، أمان من السرقة، أمان على ماله، على أولاده، على نفسه، جميع أنواع الأمان. كل ما حس بإنتاجية أكتر هو بيعملها، كل ما حس بمثلا فرص جالس بينتهزها أو تجارب بيعملها بشكل جيد، كل ما حس بالمواقف هذه وشعر بالسعادة فيها كل ما حس برضا أكتر. وهذه زي ما قلت لكم اسمها نظرية المواقف، يعني المواقف السعيدة تجلب لك رضا عن حياتك. النظرية الثانية بتقول لك اسمها نظرية التجارب. الفكرة فيها إنه المواقف اللي أنت بتعيشها بشكل يومي هذه ما بتعطيك رضا، لكن الخبرات السابقة والتجارب السابقة هي اللي بتعطيك الرضا ده. فمثلا لو أنت عشت خلينا نقول مجال يعني مهني في وظيفتك، عشت وكنت شخصية مؤثرة وصاحب يعني إنجازات كويسة على مجالك المهني، فبالتالي بكرة لما تكبر أو يعني تتقاعد أنت راح تكون راضي عن نفسك بحكم خبراتك السابقة. لو مثلا حصلت على شهادة عالية في مدرستك أو في الكلية وكنت اجتهدت مرة عشان تحصل عليها، وبالتالي بكرة إن شاء الله لما تتخرج راح تكون راضي عن تجربتك السابقة. وبالتالي هذه النظرية بتقول لك المواقف اللي بتحصل لك هي بتتراكم عندك، وبكرة بتجلب لك رضا، مش رضا في وقتها. تقريبا النظرية الثالثة بنجمع فيها بين الاثنين. بتقول النظرية إنه السعادة هي اعتقاد الشخص أو إدراك الشخص إنه زود في حياته بتجارب سعيدة وبمواقف سعيدة وبإنجازات عاشها، وبالتالي هو الماضي كويس والحاضر كويس، إذن المستقبل حيكون راضي في رضا أعلى يعني. ودي بتجمع بين النظريتين اللي فاتت. وللثلاثة نظريات هذه يعني اختلافات كثيرة. فقد يكون شخص عاش عيشة مرة حلوة جميلة جدا، زي مثلا رئيس جمهورية عاش عيشة كلها إنجازات وعظيمة جدا، ولكن تم خلعه، وبالتالي حيعيش بقية حياته هو غير راضي، وبالتالي فكرة التجارب ممكن ما تكون سديدة. أو قد يكون شخص مثلا عايش وسط بيئة يعني سعيدة جدا، بتتوفر له كل حاجة، ولكن هو غير سعيد رغم أنه المواقف اللي بتحضر له مواقف سعيدة بالنسبة لأشخاص كثيرين غيره. يعني شخص غني بيسافر ويروح ويشتري وينبسط وكل حاجة، ولكنه برضه غير سعيد. مواقف اللي بتحصل سعيدة لكن هو غير سعيد. إذن النظرية الأولى ممكن تكون برضه مش منطقية أو مش واقعية لدرجة كبيرة. الاختلاف أو الاتفاق مع النظريات هذه بيعتمد على تركيبة وشخصية البني آدم والمواقف والظروف اللي بتحصل له. فمثلا أشخاص بيعيشوا في حروب قد تكون نظرية التجارب هي اللي بتعطيهم يعني تبرد على قلوبهم كده، هي اللي بتجبر خاطرهم إنه هم بيفتكروا الماضي السعيد وبالتالي يعيشوا على الذكريات. أشخاص شباب مثلا صغار في السن ولسه الدنيا يعني قدامهم وشايفين إنه مثلا يعني تجاربهم السابقة ما كانت فيها إنجازات عالية، يعني ما كانوا راضين عنها مرة، ممكن تكون نظرية المواقف هي أنسب لهم وبتشعرهم برضا أعلى. الجميل والأحلى إنك أنت تعيش رضا بالنظريتين، تعيش راضي عن تجاربك السابقة ولو كان فيها أخطاء. الأخطاء بتعلمنا.
زي ما قلت لكم الأجمل والأحلى إنك تعيش بالنظريتين. فالتجارب السابقة، ذكرياتك القديمة حلوة، وحتى لو كانت غير سعيدة، حتى لو كان في أخطاء، الأخطاء أو الفشل بيعلمني وبيصنع مني مستقبلي وباخذ منه دروس. والمواقف الحالية، الحاضر حتى لو كان مرير حتعلم منه برضو عشان بكرة أصير أحسن. وبالتالي خذ النظريتين طبقهم على نفسك. لو كان حاضرك سعيد أهلا وسهلا والحياة حلوة برضو، لو كان ماضيك هو اللي سعيد ولا أحلى من كده. وغالبا ما في إنسان يعني حاضره كله سيء أو ماضيه كله سيء، إلا ما يجد كده بقع ضوء في ماضي وبقع ضوء في حاضره، حط ده على ده وعيش حياة أحلى وأسعد وفيها رضا أعلى. الرضا عن الحياة بيعطيك جودة حياة أعلى. تجد إنه الدول يعني تحاول قدر المستطاع إنها ترفع من جودة حياة المواطنين والسكان في الدولة عشان يعيشوا برضا أعلى. ليش؟ عشان الرضا يعطي للشخص استقرار واطمئنان، وبالتالي ولاء عالي لبلده والشغله والنفسه، يعطي إنتاجية عالية بما أنه هو مستقر وآمن وراضي، وبالتالي هو ما راح يفكر في أي حاجة تخلي إنتاجيته تقل، راح ترفع من إنتاجية الفرد. فالرضا بيخليك إذا كنت بتعمل الحاجة اليوم وانت غير راضي عن نفسك مثلا بنسبة 50%، برضاك عن نفسك راح ترفعها يمكن ل150% ولا أكتر. والرضا ما ينبع إلا منك، انت اللي ترضي نفسك وانت اللي تزعلها. والرضا لا يعني انك انت تعيش منكسر كثير، الناس تلطش فيك وانت تقول انا متسامح وودود والحياة حلوة. لا يا قلبي، الرضا يا صديقي انك تعمل الشيء اللي بتقوله، تعمل الشيء اللي يرضي ذاتك، اللي ما يخليك تشعر بكرة بالندم، طبعا وفق القوانين، وفق يعني الشرائع، وفق الحدود المنصوصة لنا. الواحد ما يتجاوز الحدود، ولكن ما يكون جاي على نفسه عشان يرضي آخرين. دي أهم نقطة في الموضوع. أهم نقطة إننا ما نضغط على أنفسنا ونيجي على أنفسنا عشان فلان وعلان هم اللي ينبسطوا. الحياة حنعيشها مرة واحدة، أعيشها على حسابهم ليش؟ أو هم يعيشوا على حسابي ليه؟ فكل واحد يعيش على حسابه. كلام عن الرضا يطول شرحه جدا، وإن شاء الله يعني في كل فترة كده ممكن ندردش في الموضوع ده مع بعض. يهمني مرة أسمع رأيكم في النظريتين، أنت تشوف إيش الأنسب والأقرب ليك ولحياتك واللي تحقق لك رضا عن نفسك. اكتب لي وخلينا نتناقش في الموضوع. وأي يوم إن شاء الله كده حكون مروق فيه حنتكلم فيه عن الرضا مرة تانية، لأنه واحد من أهم الحاجات اللي ترفع الثقة في النفس وإنتاجية الناس وتؤثر حتى على الدولة كاملة. وبس خلاص خلصنا.